السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. الفيديو الثاني بالنسبة للجيولوجيا اللي غنبداو فيه شابيتر نيميرو 1 لا رياليزاسيون دو لا كارت باليوجيوغرافيك دين ريجيون. مي قبل ما ندخلوا لهذا الفيديو هذا بغيت اول حاجه ننبهكم بان كاين واحد لا فيديو قبل منه ديال لانتروداكسيون فيديو نيميرو 1 باش انكم تحاولوا تتبعوا هاد لي فيديو بالترتيب. كاين الفيديو الاول ديال لانتروداكسيون اللي هو لا فيديو 1 في واحد لانتروداكسيون على شنو هي لا باليوجيوغرافي انسي دو سويت. دابا هاد لا فيديو الثاني هذا ان شاء الله غنبداو فيه وبطبيعه الحال كما قلنا غادي نمشيو دقه دقه. غنشوفوا فيه لي روش سيديمونتير شنو هما كيفاش كيتشكلوا كومون في لا فورماسيون دي روش سيديمونتير، كيفاش كيتشكلوا لي ديفيرون تيب ديال لي روش سيديمونتير انسي دو سويت وليتيليزاسيون ديالهم في لا كارت باليوجيوغرافيك. حنا تنعرفوا سي نورمال بان خاصه ملي كتكون قدام التليفون ولا قدام البيسي راه كتكون صعيب شويه انك تبقى تتبع وسيرتو الا ما كايناش الحركيه ولا الانيماسيون. هاد الديبار ديال لا جيولوجي فرض علينا هكذا اننا ضروري خصنا نتبعوا من الدوكيمون. هادشي علاش غتحملوا شويه في الاول. ان فوا تبداو تحسوا بريوسكم راه لي فيديو الاول والثاني والثالث يجوكم شويه ثقال، مي ان فوا تبدا تحسوا بان بديتو كتفهموا ندوزو لي زيكزارسيس لان غيكونوا عندنا دي زيكزارسيس اللي هما كوريجي اللي غنديرهم في السبوره. دونك هادو غتكون فيهم الانيماسيون، ولكن باش اننا ندوزو لهادوك لي زيكزارسيس لا بد اننا نتبعوا من الاول بهاد لي فيديو كما قلت لكم. دابا هذا تشوفوا فيه ان شاء الله لي روج سيديمونتير، وفي الاخر ديالو راه بطبيعه الحال تنقولوا اشنو اللي غيكون في لا فيديو الثاني انسي دو سويت. تبعوا معايا حتى الاخر وحاولوا انكم تركزوا شويه. راه اليوم وغدا اليوم وغدا راه غادي تولوا الفوكابولير ديال الاس في تي تيولي عندكم ساهل، وحتى نتوما كتولي عندكم الاس في تي ساهله. حظ موفق. Alors on commence chapitre 1 réalisation de la carte paléogéographique d'une région. Donc غنبداو دابا في الكور ديالنا في لي شابيتر ديالنا. On commence par chapitre 1 ونشوفوا la réalisation de la carte paléogéographique d'une région، يعني كيفاش اننا نصايبوا الخريطه الباليوجيوغرافيه لمنطقه معينه، بمعنى تاريخ منها الاسترداد ديال التاريخ الجيولوجي القديم لواحد المنطقه. سي لا reconstitution de l'histoire géologique ancienne d'un paysage. Un sédiment est le résultat d'une histoire complexe dans laquelle interviennent de multiples facteurs: l'altération, le transport et le dépôt. Donc, ملي كنتكلموا على ان سيديمون واحد الراسب هو نتيجة ماذا؟ سي لو ريزلتا دين استوار كومبلكس، واحد التاريخ اللي هو جد معقد اللي تعرض اللي من خلاله يعني تدخلوا بزاف ديال العوامل اللي ديجا تكلمنا عليهم. l'altération donc on parle de l'érosion, le transport هو النقل ديالهم، و لي ديبو ou bien la sédimentation. ديبو هو التوضع. les observations faites dans les milieux actuels transposées aux phénomènes des passés permettent de reconstituer certains éléments des paysages anciens. Principe d'actualisme. شنو المعنى ديال هادي؟ دابا كاينين شي حوايج تنشوفوهم حنا قدامنا تيوقعوا، شي حوايج تنشوفوهم تنعرفوا كيفاش تيوقعوا. الوغ وكنعرفوا لي كونسيكونس ديالهم. دونك كاينين لي كوز اي لي كونسيكونس، كنعرفوا النتيجه ديالهم، يعني ها كيفاش شفناهم توقعوا شفنا النتيجه ديالهم. الوغ الا حنا مشينا لواحد البيزاج واحد الوسط اللي لقينا فيه النتائج، الا طبقنا هذاك الشيء اللي وقع حاليا قدام عينينا على داك الشيء، على النتيجه ديال داك الشيء اللي وقع شحال هادي، غنعرفوا كيفاش وقع. هذا هو البرانسيب داكتياليزم. باغ اكزومبل غناخذ واحد ليكزومبل سامبل، الغوكان القرش. ملي تنمشوا دابا حنا تنعرفوا بان القرش كيعيش في المحيطات، وفين بالضبط؟ في السواحل لي زون كوتيير. هو تيكون في السواحل، وخص لا بروفوندور ديال الماء، العمق ديال الماء ما يكونش بزاف ويكون المياه دافئه. الوغ هادشي تنعرفوا حاليا. ما معنى هذا؟ ان حتى القرش ديال شحال هادي راه تيعيش في لي ميم كونديسيون. هذا هو لو برانسيب داكتياليزم. يعني الا مشيت انا لواحد المنطقه ولقيت فيها هذوك لي دون دو روكان، لقيت فيها الاسنان ديال القرش، شنو المعنى ديالها؟ ان هذيك المنطقه راه كان فيها الماء ولا بروفوندور ديالو ما كانش كبيره بزاف، وكان هذاك الماء دافي. هذا هو البرانسيب داكتياليزم. يعني باغمي لي برانسيب اللي غنستعملوهم باش نديروا لا ريكونستيسيون ديال ليستوار جيولوجيك ديال واحد المنطقه معينه.
الوغ ملي كنتكلم على ليستوار جيولوجيك ديال واحد لا ريجيون تال، راه غنلقى فيها لي روش سيديمونتير او بيان لي كونستيتيون لي برينسيپو كونستيتيون هما لي روش سيديمونتير. الوغ شنو هما هاد لي روش سيديمونتير؟ الصخور الرسوبيه، كيفاش كتكون هاد الصخور الرسوبيه انسي دو سويت. الوغ لي روش سيديمونتير سون دونك دي زارشيف دي بايزاج انسيان. بمجرد ما ناخذوا هذوك لي روش سيديمونتير، لا ما معنى لي دي زارشيف؟ الارشيف اش يكونوا فيه؟ تيكونوا مخزنين فيه معلومات. حنا بالنسبه لنا هذوك لي روش سيديمونتير شنو هما اللي مخزنين فيهم المعلومات ديال اشنو وقع شحال هادي l'histoire géologique ou bien la paléo. Donc, quelles sont les propriétés des roches sédimentaires adoptées pour reconstituer les milieux sédimentaires? شنو هما لي بروبريتي كما نقولوا حنا، شنو هما العناصر اللي كاينين في هاد لي روش سيديمونتير واللي حنا غنستعملوهم ولا المناسبه باش اننا نسترجعوا بهم التاريخ الجيولوجي ديال واحد الوسط معين. Comment exploiter les propriétés de ces roches pour déterminer les conditions de dépôt et connaître la nature et les limites des anciens bassins sédimentaires. كيفاش اننا حنا نستعملوا هذه لي بروبريتي باش اننا نسترجعوا التاريخ. دائما لوبجيكتيف هو اننا نسترجعوا التاريخ الجيولوجي ديال واحد المنطقه. غنمشي لواحد المنطقه معينه تنقول قبل 100 مليون سنه ها اشنو وقع في هذه المنطقه وها كيفاش كانت وها كيفاش تكونت انسي دو سويت اون يوتيليزون هذوك لي روش سيديمونتير. سي بور سولا غندوزو باش اننا نشوف واحد لا كلاسيفيكاسيون ديال روش سيديمونتير. انا غنحاول سيتي ان كلاسيفيكاسيون هنا كي ان بو كومبليكي مي غنحاول انني نبسطها نشوفوا ليسونسيال فيها. Alors, باش ندوزو نشوفو la classification des roches sédimentaires. Une roche sédimentaire se forme à la surface du globe terrestre. Une roche sédimentaire se forme à la surface d'un globe terrestre كتكون يعني في السطح ديال الكرة الأرضية dans un bassin sédimentaire marin ou continental. في واحد الحوض رسوبي كنسموه حوض رسوبي bassin sédimentaire marin ولا continental، يعني إما محيطي بحري أو لا قاري. Donc, c'est une roche exogène. Roche exogène, ça veut dire تكونت à l'extérieur. La formation ديالها كانت في l'extérieur, يعني في la surface de la terre. Alors, le document 1 présente les indices permettant d'identifier les roches sédimentaires. هنا c'est sous forme de type normalement هذا travaux pratiques. كيفاش اننا ملي كنشدوا هذوك لي روش سيديمونتير تنديروا ليهم واحد لا كلاسيفيكاسيون. هادشي علاش هنا عندنا في ايفرسيسونس سالاسيد ديلي ا 10% انسي دو سويت. حنا هادشي خلاص اللي كان غيدير تيبي راه غادي لي طرافو براتيك راه غيعتمد هاد لي دوني هادو. بالنسبه لينا فيغ لا فان ها هما لي تيب ديال لي روش سيديمونتير اللي حنا اللي غادي نصادفوهم بزاف وسيرتو اللي غنتكلموا عليهم بزاف. غنشوفوا الكالكير، الماغن، الدولومي، الصابل، الغري، لارجيل، ايفابوريت، جيبس او بيان لو سيل ملحه، الفوسفات راه كتسمعوا به بزاف. اي سي طاني غادي نعرفوا كيفاش كيتكون وفين كيتواجد بالضبط سيرتو في المغرب. الشاربون، الفحم الحجري، اي بترول اللي هي الطاقه الاحفوريه. هادو كلهم هادو اللي كتشوفوا هنايا دابا سو سون دي روش سيديمونتير. كالكير راه كتعرفوا كتسمعوا الكالكير، الماغن، الدولومي، الصابل، الكري، لارجيل. غتكون عندنا فرصه باش انني نحاول ما امكن انني نعطيكم الصوره ديال كل نوع من هاد الانواع هادو سيرتو هادوك اللي غادي نصادفوا في الكور. لا سويت ديال هذاك الدوكيمون فيه لا كلاسيفيكاسيون دي روش سيديمونتير. هذا هو لو بليز امبورطون بالنسبه لينا حنا. هاد لي روش سيديمونتير ملي كنقول ان روش سيديمونتير شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى عندها ثلاثه ديال لي زوريجين، ثلاثه ديال الاصل. شنو يعني لا كلاسيفيكاسيون ديال هذيك لا روش سيديمونتير تدار بناء على الاصل ديالها. عندنا لاحظوا معايا هنا عندنا اوريجين ديتريتيك، اوريجين شيميك، اي اوريجين بيوشيميك. نرجعوا لهنا هذه اللي عندها اوريجين ديتريتيك. لا روche est formée par un assemblage de débris provenant de la destruction de roches préexistantes. يعني هذيك اللي كنقول واحد لا روش اللي هي دوريجين ديتريتيك حوتاتيه. منين جات من واحد لاسامبلاج، واحد الجميعه ديال الحوتات. دوك التفتت ملي كدار لا ديزاغريغاسيون او بيان لا ديستركسيون ديال واحد لا روش، واحد الصخره اللي كانت من قبل، كتعطينا حوتات مخلط فيه الرمله، فيه الكرافي، فيه لارجيل انسي دو سويت. دونك هذه الا جات من التفتت ديال واحد الصخره
بري اكزيستونس كانت متواجده من قبل، كنسموها روش سيديمونتير دوريجين ديتريتيك. تقدر تكون او بيان اون تروف دي روش سيديمونتير دوريجين شيميك، الاصل كيميائي. علاش؟ par exemple هنا la roche est formée à partir de sédiments qui résultent de la précipitation ترسب des sels املاح des sels minéraux الاملاح المعدنيه dissous dans l'eau à la suite d'une évaporation. مثلا اللي غنتكلموا على لي لاغون هنا لو تيرم لاغون. شنو هو لو تيرم لاغون؟ هو البحر بارفوا لا مير بارفوا فاش تيكون تيدخل لواحد المنطقه يعني في كور ديال المد تيدخل لواحد المنطقه تيتراجع تيخلي شويه ديال الماء تما، كيخلي الماء محصور. هذاك الماء اللي تيكون محصور تيتسمى لاغون. ملي كدار ليفابوراسيون، ليفابوراسيون هو خلاص باردون مشى لو تيرم بالعربيه وغادي يرجعوا مع الوقت. دونك ليفابوراسيون التبخر، وي فوالا التبخر. دونك ملي كدار هذيك ليفابوراسيون فاش كيدار التبخر شنو تيوقع؟ تينقص الماء. ملي تينقص الماء هنا كدار لي بريسيبيتاسيون ديال لا بريسيبيتاسيون ديال لي سيل مينيرو ديال الاملاح المعدنيه. ايوا هادوك الاملاح المعدنيه هما غيعطونا ديفيرون تيب دو روش اللي منهم هذاك لو سيل الملحه. كاين نوع اخر اوريجين بيوشيميك. اوريجين بيوشيميك شيميك عرفناها كيميائيه، بيو دخلوا لي زيتر فيفون. دونك هنا كاين تدخل ديال لي زيتر فيفون. الوغ لا روش باردون لا روش ريزلت دو لاكتيفيتي دو سانتيز اسوري بار لي زيتر فيفون. تكونت واحد لا روش ولكن السبب ديالها هو الانشطه ديال الكائنات الحيه اللي كيتواجدوا في هذاك لو سول بيان في هذاك لو باسان سيديمونتير. غندوز لواحد الكلاسيفيكاسيون سامبليفي دي روش ديتريتيك. دونك هنا عندنا une classification simplifiée des roches détritiques. غنشوفوا لو نون دو لا بارتيكول دونك سوا بلوك واحد الجلمود كيسموه بالعربيه جلمود يعني كبير، غرو كايو حجره كبيره، بتي كايو صابل سيلت ارجيل. لا تاي دو لا بارتيكول دونك باش انني نصنف هذوك لي بارتيكول دوك الجزيئات واش هي بلوك ولا غرو كايو ولا بتي كايو ولا صابل ولا سيلت ولا ارجيل، ها هي لا تاي اللي بناء عليها انا غندير التصنيف. تيجي لو نون دي سيديمون الاصل يعني هذاك لو سيديمون شنو سميتو؟ هادو كلهم بلوك غرو كايو بتي كايو كيدخلوا لي الغرافيي، حنا بالعربيه تنقولوا الكياس. دونك هذاك الغرافيي شنو غتلقى فيه؟ لي بلوك الكبار لي غرو كايو وغتلقى لي بتي كايو. كاين الصابل والسيلت والارجيل. هنا لو نون دو لا روش سوليد اشنو السميه ديال لا روش ابري لا دياجينيز ولا فوالا ابري لا دياجينيز يعني ملي كتولي سوليد. عندنا كنتكلموا على الكونغلوميرا. هادو كلهم كيتسموا الكونغلوميرا. كونغلوميرا ça veut dire qu'il pudding si les particules sont arrondies. الا دوك اللي كايو اللي كاينين في هاد لا روش كامله، الا دوك اللي كايو اللي فيها مدورين بحال الكالي كنسموها البودانغ. هنا سينو سي دي بريش يعني كتسمى الا كانوا دائريين الشكل ديالهم دائري اغوندي كتسمى البودانغ، الا كانوا مهرسين فيهم القنوته كنسموها البريش. الصابل كيعطينا الكري والسيلت كيعطينا السيلتيلت، وكيجي لارجيل هو التريف تيعطينا داك السيلت هو الطامي باش تعرفوا. السيلت هو الطامي كنقولوا بالعربيه الطامي كيعطينا السيلتيت، والارجيل تيعطينا لارجيل بطبيعه الحال وبيان لاغوش سوليد كتسمى لارجيل. هنا هادو لي كلاس ديالهم. دونك هنا نتكلموا على ريديت وهنا لاغينيت مع ليتيت. الوغ اللي كيهمنا حنا هما هادو النون ديال لا بارتيكول، النون ديال سيديمون اي لو نون دو لا روش سوليد. دابا غنشوفوا لا كلاسيفيكاسيون سولون لور كومبوزيسيون شيميك يعني التصنيف ديالهم حسب المكونات الكيميائيه. الا كانت لا روش دونك هنا لا كومبوزيسيون شيميك غنشوفوا لا كلاس دو روش اي اكزامبل دو روش. دونك الا كان سيليس المكون الاساسي هو سيليس سي ان روش سيليسيوز سيليسيا صخره سيليسيا. ليكزامبل سيليكس كيكون مخطط وصعيب باش يتهرس دونك هذا سيليكس. الا كان سيليكات دالومين يعني فيه سيليس الالومنيوم ارجيلوز سيرتو هنا لارجيل لان لارجيل كيتكون واحد النسبه واحد البروبورسيون تري الفي ديال سيليكات دالومين. دونك ديما لارجيل طين. كربونات دو كالسيوم كربوناتي دوك الصخور الكربوناتيه كربوناتي دونك كنلقاو الكالكيرون الماغنو الظلمي. كما قلت لكم هادو نحاول انني نجيب دي فوتو ديالهم باش وبيان دي زيماج ديالهم باش انهم تحاولوا تعقلوا عليهم. كاين فوسفات دو كالسيوم
فوسفاتي. لو فوسفات هذا هو اللي غادي نشوفوه في هذوك لي بايزاج ديجا اللي غنشوفوه في خريبكا وبن قرير ولاد عبدون انسي دو سويت. ماتيغ اورغانيك دونك الا كان لوريجين ou bien la composition de la matière organique donc غيكونوا كربوني l'anthracite ou là le chlorure ou le potassium ou le sodium, les évaporites ou bien évaporitique, le sel هنا ou le GEPS هادو تيكونوا اللي قلت لكم تيكونوا في بحال لاغون وتيجوا après l'évaporation. Alors, selon l'origine et la composition des roches sédimentaires, on peut établir un classement assez précis. Donc, نقدروا نديروا واحد الكلاسمون بهذا النوع هذا. Classement simple. Roches sédimentaires et biochimiques. Donc, هنا roches sédimentaires et biochimiques, ils sont le produit de phénomènes physico-chimiques. يعني ملي كنقول روش هاد لي روش هادو راه ce sont des roches chimiques et biochimiques. علاش؟ لأن ce sont le produit de phénomènes physico-chimiques. فيه la physique, la mécanique, وفيه la chimie, les compositions chimiques ou l'action ديالو ainsi de suite. Ou d'une activité biochimique. Chimique راه باينة. Bio, ça veut dire l'intervention des êtres vivants, des الكائنات الحية. Roches d'origine chimique, formées par des dépôts minéralogiques. Ils sont formés par des dépôts رواسب minéralogiques لأن فيها des minéraux. Les roches carbonatées, ce sont les dépôts formés généralement par précipitation, ترسب. او التوضع نورمالمون لان هادو تيكونوا هنا فين كيدخلوا السيل بحال الملحه. لي روش سيليسوز فيهم سيليس بزاف اي لي ايفابوريت روش سالين provenant d'un lessivage continental ou d'une évaporation lagunaire. فوالا باغون قلت الملحه هنا لان نورمالمون تكلمت على كربوناتي دونك هنا الكالكير مي لي ايفابوريت هما اللي غادي تكون داخله فيهم الملحه لان كيكونوا فين donc هنا في واحد اللاغون ou bien ce sont ou bien suite à une évaporation lagunaire ça veut dire au niveau ديال اللاغون. دابا غندوزو نشوفو النوع الثاني لان فاش شفنا هنا قلنا روش d'origine chimique. دابا غنشوفو لي روش biochimiques sont formés par accumulation de squelettes يعني تجميع ديال هذوك الهياكل de test ou de construction d'êtres vivants. هادو داخلين فيهم بعض المكونات ديال les êtres vivants. غنتكلموا على calcaire d'accumulation. Calcaire construit au récifou. Ils sont formés par accumulation quasiment sur place des squelettes des organismes constituant les récifs coralliens. هادو كنلقاهم فين غنلقاهم au niveau ديال les océans. وحنا غنشوفوا هادشي après en détail لان هادي واخا شويه هذا راه ديطايي مي بالنسبه لواحد ليليف اللي بغى الباجاج وبغى لا باز اكسيتيرا راه خصها هادشي نورمالمون يكون يعرفوا وسي سامبل اليوم وغدا ترافيغ هاد لي فيديو راه غتعقلوا عليهم. كاين روش سيليسوز دي راديولاغيت سيرتو تيكونوا فين في لي زو طومبيري سبونغوليت سبيكول ديبونج دياتوميت هادو كلهم تلقاوهم وسيرتو دياتوميت كيكونوا في لي زو فرواد. هادشي غادي نلقاو هاد لي بيوشيميك بالضبط تلقاوهم في دون لي باسان سيديمونتير اللي هما ماران يعني الاوساط المائيه. هاد السميات ماشي مطلوب منكم انكم نتوما تضبطوهم بوغ لانستون ولكن خص تكون عندنا الفكره بان راه شكون هما لي روش سيديمونتير. دابا غندوزو لي روش ديتريتيك هادو اللي غنعتمدوا عليهم بزاف. هاد لي روش ديتريتيك حنا في لا ريكونستيتيسيون دي بايزاج غنعتمدوا على كلشي ولكن هنا غنعتمدوا على لي روش ديتريتيك بزاف. ils sont formés de particules minérales et c'est de l'altération de roches préexistantes. دونك مناش كيتكونوا هادو هما اللي كتعرفوا نتوما الرمله والكياس الكالي انسي دو سويت تيجونا من l'altération التفكك ديال واحد الصخره اللي كانت من قبل. وهنا غادي كاين بزاف ديال لي تيب. كاين ريديت دونك سي روش بوسيد une majorité de particules dont le diamètre est supérieur à 2 mm. الا لاحظتوا تنديروا لا كلاسيفيكاسيون ديالهم selon le diamètre. هما عندنا لا غينيت البيليت ولا ou l'étite essentiellement siliceuse. Les grains font moins de 50 mm ainsi de suite. ندوزو هنا عندك roche d'origine organique. Ils sont le produit d'une activité organique, charbon, pétrole ou le bitume. Donc هنا هاد لي روش هادو منين تيجيو من واحد لاكتيفيتي اورغانيك. لاكسيون ديال لي زيتر فيفون هو الفحم الحجري والبترول بطبيعه الحال هادو كلهم تيجونا من لا ماتيير اورغانيك. اي فوالا وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو هادي ولا هاد لابارتي هادي. نتمنى ما نكونش طولت عليكم لان تنحاول انني نقسمهم على شكل اجزاء
دابا غندوزو الدوزيام بارتي اللي هي ليتيد ستاتيستيك اي مورفوسكوبيك دي سيديمون. وهنا غادي بطبيعه الحال في لا فيديو اللي جاي من بعد ان شاء الله غتحاولوا تركزوا معايا مزيان، لان انتم بطبيعه الحال كتقلبوا على النقيطات، كتقلبوا على الفروض ديال المراقبه المستمره. دونك هاد ليتيد ستاتيستيك اي مورفوسكوبيك دي سيديمون راه ضروري لي زيكزارسيس ديالهم خصهم يكونوا في الفرض الاول ديال الدوره الاولى ان شاء الله. دونك غنحاولوا هنا غنديطايو وغنحاولوا نديروا دي زيكزارسيس لاننا نقدروا انكم تجاوبوا عليهم ابخي دوزو باش تشوفوا لا كوريكسيون. الوغ اون سو فيغ ان شاء الله في الفيديو الماشي.